كنتمنى تكونوا كاملين لاباس. اليوم غادي نصايبوا بيتزا، واول حاجه غنبداو بها هي لا باتا بيتزا لانها خصها ترتاح. هنا عندي المقادير، عندي هنايا 750 غرام ديال الطحين الفرص العادي. انا نستعملوا زيت الزيتون 2 معالق كبار. عندي هنايا 200 مل ديال الماء، ما يكونش دافي غير عادي، و200 مل ديال الماء ديال الحليب ما يكونش من الثلاجه. هنايا عندي 20 غرام ديال الخميره ديال الخبز، وغنستعملوا معلقه صغيره ديال الملحه. دابا بقاو معايا غنضيفوا المقادير كاملين مع بعضياتها من غير الملحه. بسم الله. ودابا غنبداو نعجنوها. اللي عنده الطراب الكهربائي سينو بيديه. مور ما جمعتها بالطراب الكهربائي دابا غادي نضيف عليها الملحه. ديك معلقه ديال الملحه انا راه زدت عليها هنايا 1-2 معالق صغار ديال الماء باش تذوب ليا، حيتاش ما حطيناهاش من الاول، حيت الا حطيناها كنيشان ملحه ما غاديش تدخل لينا في لاباط. وغنكمل بيديا العجينه. دابا لاباط راه ترخات مزيان، راه علينا ربع ساعه وانا كندلك فيها. صافي دابا غنجمعوها وغنحطوها في واحد زلافه ولا طبسيل، ونغطيوها. ولكن ندخلوها للثلاجه. هذه راه ماشي لاباطا بيتزا اللي خصها في السخونيه، هذه خصها البروده. وشحال ما بقات في الثلاجه وشحال ما ارتاحت شحال ما مزيان. انا دابا غنخليها واحد 4 سوايع، وهي واخا كاع تقدروا ديروها الليله قبل ما تصيبوا لا بيتزا، حيت راه كتجي زوينه بزاف. مور ما خلينا لاباط ديالنا ارتاحت 4 سوايع، ها هما كما كتشوفوا دابا راه شفتوا شحال ماشي حتى الدوبلات التريبلات في الفوليوم. دابا غادي نحيدوا منها هاد غير بشويه. انا نوريكم كيفاش غادي نديرو باش صافي نعمروها وندخلوها طيب. نحاولوا ما امكن ما نحيدوش منها هذاك النفوخيه اللي فيها، يعني ما نمعكوهاش عاوتاني. دابا غنحاولوا نقطعوها باش نديروا منها 2 ولا 3 ديال البيتزات.
بالنسبه للجوج الاخرين غنخليهم عاوتاني في الثلاجه يرتاحوا تنكمل هذه ديالي. هاد لاباط مهم انها ترتاح في الثلاجه، هو السر ديال النجاح ديالها. دابا صافي لاباط ديالنا الاولانيه هي واجده. دابا غنحطها في الطاوه اللي غادي تمشي للفران، خليها ترتاح عاوتاني واحد شي شويه بين لاصايط الاخرين. كما كتشوفوا معايا راها الاستيك، يعني واخا كتلصق في البوطاجي ولا شي حاجه راه ما كتقطعش، غير ما تخافوش منها. بحال هكا. هذه ما نتقبوها لا بالشوكه لا حتى شي حاجه، خصها تبقى هكا. هذه هي لا فري بات دو بيتزا ايطاليان، ما كتتقبش. صافي نقادها غير على حساب الطاوه شي مقاده، وندوزو للاخرين. دابا غندهنوا لي بات ديالنا هما واجدين بشويه ديال الزيت قبل ما نبداو نعمروهم. بالنسبه للحشوه اللي باغي يدير شي حاجه يديرها، انا هادشي حيت كان عندي ديجا متوفر. شفتوا معايا الاخرين راني عمرتهم وحطيتهم في الفران صافي باش يطيبوا. دابا هذه غادي ندير فيها هاد الحشوه هذه
ما يخصنيش ليها مطيشه نهائيا حيت غندير فيها لي زيبينار. الاخرين راك شفتوني درت فيهم غير الثوم، ووحده درت فيها الحروق، والاخرين زدت فيهم شامبينيون مايس. المهم اللي عندكم توفر الخضره راه كيجيو زوينين ولذاذين. وباش نبدلو نيت البيتزا هادي غتجي شويه مغيره، تبعوا معايا الطريقه. غنخشيهم يطيبوا في الفران دابا ونتلاقاو من بعد. هاهما مور ما طابوا لينا البيتزا، هيا كما كتشوفوا معايا راه كتجي لذيذه بزاف. راه اللي باغي يدير عليها شويه ديال الزعتر مع شويه ديال الزيت البلديه راه كتجي عاوتاني بنينه بها بهاد الطريقه هذه. وكما كتشوفوا معايا راهم تحمروا مزيان. هيا هادي عاوتاني ديال لي زيبينار اللي صايبت حتى هي راه جات زوينه، كتجي هائله في المذاق. انا غنقطع لكم الطريف باش تشوفوا معايا. هيا مور ما قطعتها شفتوا حيتاش كانت فيها الجبلي وداكشي ضروري كتكون فيها شويه ديال لاصوص، ولكن راه كتجي لذيذه. بعد ما قطعت البيتزا الثانيه كما كتشوفوا معايا راه كتجي لاباط لذيذه بزاف، كتجي زوينه بزاف. هانتوما كما كتشوفوا وبصحه وراحه. كنتمنى انهم يكونوا عجبوكم. ما تنساوش ديروا جيم وبارطاجيو باش تعم الفائده. واللي مازال ما تابوناش يتابونا معايا، وراه عندي لو لين دو انستغرام نيت في الديسكريبسيون، يدخلوا عندي حتى هو راه عندي فيه حتى هو شي حاجات زوينين. وبصحه والعافيه.